بسم الله الرحمن الرحيم وأسألك اللهم بالأسماء التي دعاك بها آدم عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها نوح عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها هود عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها إبراهيم عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها صالح عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها يونس عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها أيوب عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها يعقوب عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها يوسف عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها موسى عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها هارون عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها شعيب عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها إسماعيل عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها داود عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سليمان عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها زكريا عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها يحيى عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها أرميا عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها شعيا عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها إلياس عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها اليسع عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها ذو الكفل عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها يوشع عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها عيسى عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها محمد صلى الله عليه وسلم وعلى جميع النبيين والمرسلين أن تصلي على محمد نبيك عدد ما خلقته من قبل أن تكون السماء مبنية والأرض مدحية والجبال مرسية والبحار مجرات والعيون منفجرة والأنهار منهمرة والشمس مضحية والقمر مضيئا والكواكب مستنيرة كنت حيث كنت لا يعلم أحد حيث كنت إلا أنت وحدك لا شريك لك
اللهم صل على محمد عدد حلمك، وصل على محمد عدد علمك، وصل على محمد عدد كلماتك، وصل على محمد عدد نعمتك، وصل على محمد ملء سماواتك، وصل على محمد ملء أرضك، وصل على محمد ملء عرشك، وصل على محمد زينة عرشك، وصل على محمد عدد ما جرى به القلم في أم الكتاب، وصل على محمد عدد ما خلقت في سبع سماواتك، وصل على محمد عدد ما أنت خالق فيهن إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة. اللهم صل على محمد عدد كل قطرة قطرت من سماواتك إلى أرضك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة. اللهم صل على محمد عدد من يسبحك ويهللك ويكبرك ويعظمك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة. اللهم صل على محمد عدد أنفاسهم وألفاظهم، وصل على محمد عدد كل نسمة خلقتها فيهم من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة. اللهم صل على محمد عدد السحاب الجارية، وصل على محمد عدد الرياح الذارية من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة. اللهم صل على محمد عدد ما هبت عليه الرياح وحركته من الأغصان والأشجار والأوراق والثمار وجميع ما خلقت على أرضك وما بين سماواتك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة. اللهم صل على محمد عدد نجوم السماء من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة. اللهم صل على محمد ملء أرضك مما حملت وأقلت من قدرتك. اللهم صل على محمد عدد ما خلقت في سبع بحارك مما لا يعلم علمه إلا أنت وما أنت خالقه فيها إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة. اللهم صل على محمد عدد ملء سبع بحارك، وصل على محمد زينة سبع بحارك مما حملت وأقلت من قدرتك. اللهم صل على محمد عدد أمواج بحارك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة. اللهم وصل على محمد
محمد عدد الرمل والحصى في مستقر الأرضين وسهلها وجبالها من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم وصل على محمد عدد اضطراب المياه العذبة والملحة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة وصل على محمد عدد ما خلقته على جديد أرضك في مستقر الأرضين شرقها وغربها وسهلها وجبالها وأوديتها وطريقها وعامرها وغامرها إلى سائر ما خلقته عليها وما فيها من حصاة ومدر وحجر من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم صل على محمد النبي عدد نبات الأرض من قبلتها وشرقها وغربها وسهلها وجبالها وأوديتها وأشجارها وثمارها وأوراقها وزروعها وجميع ما يخرج من نباتها وبركاتها من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم وصل على محمد عدد ما خلقت من الجن والإنس والشياطين وما أنت خالقه منهم إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم وصل على محمد عدد كل شعرة في أبدانهم وفي وجوههم وعلى رؤوسهم منذ خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم وصل على محمد عدد خفقان الطير وطيران الجن والشياطين من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم وصل على محمد عدد كل بهيمة خلقتها على جديد أرضك من صغير أو كبير في مشارق الأرض ومغاربها من إنسها وجنها ومما لا يعلم علمه إلا أنت من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم وصل على محمد عدد خطاهم على وجه الأرض من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم وصل على محمد عدد من يصلي عليه وصل على محمد عدد من لم يصل عليه وصل على محمد عدد القطر والمطر والنبات وصل على محمد عدد كل شيء اللهم وصل على محمد في الليل إذا يغشى وصل على محمد في النهار إذا تجلى
وصلِّ على محمدٍ في الآخرة والأولى، وصلِّ على محمدٍ شابًّا زكيًّا، وصلِّ على محمدٍ كهلًا مرضيًّا، وصلِّ على محمدٍ منذ كان في المهد صبيًّا، وصلِّ على محمدٍ حتى لا يبقى من الصلاة شيء. اللهم وأعطِ محمدًا المقام المحمود الذي وعدته، الذي إذا قال صدقته وإذا سأل أعطيته. اللهم وأعظم برهانه، وشرف بنيانه، وأبلج حجته، وبين فضيلته. اللهم وتقبل شفاعته في أمته، واستعملنا بسنته، وتوفنا على ملته، واحشرنا في زمرته وتحت لوائه، واجعلنا من رفقائه، وأوردنا حوضه، واسقنا بكأسه، وانفعنا بمحبته. اللهم آمين. وأسألك بأسمائك التي دعوتك بها أن تصلي على محمد عدد ما وصفت، ومما لا يعلم علمه إلا أنت، أن ترحمني وتتوب علي وتعافيني من جميع البلاء والبلواء، وأن تغفر لي وترحم المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وأن تغفر لعبدك المذنب الخاطئ الضعيف، وأن تتوب عليه إنك غفور رحيم. اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم إني أسألك بحق ما حمل كرسيك من عظمتك وقدرتك وجلالك وبهائك وسلطانك، وبحق اسمك المخزون المكنون الذي سميت به نفسك وأنزلته في كتابك، واستأثرت به في علم الغيب عندك، أن تصلي على محمد عبدك ورسولك. وأسألك باسمك الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت. وأسألك باسمك الذي وضعته على الليل فأظلم، وعلى النهار فاستنار، وعلى السماوات فاستقلت، وعلى الأرض فاستقرت، وعلى الجبال فرست، وعلى الصعبة فذلت، وعلى ماء السماء فسكبت، وعلى ماء السحاب فأمطرت. وأسألك بما سألك به محمد نبيك، وأسألك بما سألك به آدم نبيك، وأسألك بما سألك به أنبياؤك ورسلك وملائكتك المقربون صلى الله عليهم أجمعين. وأسألك بما سألك به أهل طاعتك أجمعين، أن تصلي على محمد وعلى آل محمد عدد ما خلقت من قبل أن تكون السماء
مبنية والأرض مدحية والجبال مرسية والعيون منفجرة والأنهار منهمرة والشمس مضحية والقمر مضيئا والكواكب منيرة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عدد علمك وصل على محمد وعلى آل محمد عدد حلمك وصل على محمد وعلى آل محمد عدد ما أحصاه اللوح المحفوظ من علمك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عدد ما جرى به القلم في أم الكتاب عندك وصل على محمد وعلى آل محمد ملء سماواتك وصل على محمد وعلى آل محمد ملء أرضك وصل على محمد وعلى آل محمد ملء ما أنت خالقه من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عدد صفوف الملائكة وتسبيحهم وتقديسهم وتحميدهم وتمجيدهم وتكبيرهم وتهليلهم من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عدد السحاب الجارية والرياح الذارية من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عدد كل قطرة تقطر من سماواتك إلى أرضك وما تقطر إلى يوم القيامة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عدد ما هبت الرياح وعدد ما تحركت الأشجار والأوراق والزروع وجميع ما خلقت في قرار الحفظ من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عدد القطر والمطر والنبات من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عدد النجوم في السماء من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عدد ما خلقت في بحارك السبعة مما لا يعلم علمه إلا أنت وما أنت خالقه إلى يوم القيامة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عدد الرمل والحصى في مشارق الأرض ومغاربها اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عدد ما خلقت من الجن والإنس وما أنت خالقه إلى يوم القيامة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
عدد أنفاسهم وألفاظهم وألحاظهم من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. عدد طيران الجن والملائكة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. عدد الطيور والهوام وعدد الوحوش والآكام في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. عدد الأحياء والأموات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. عدد ما أظلم عليه الليل وما أشرق عليه النهار من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. عدد من يمشي على رجلين ومن يمشي على أربع من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على محمد. عدد من صلى عليه من الجن والإنس والملائكة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على محمد. عدد من لم يصل عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما يجب أن يصلى عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما ينبغي أن يصلى عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد حتى لا يبقى شيء من الصلاة عليه. اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين. اللهم صل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم.